الله يساعدكم شباب. شلونكم زينين؟ اليوم راح نطيركم التور. دوب نرجع من بريتشن ونطلع الحمر. والله كلنا مشمرات. اذا جاي تشوفون الريش بالورج. كفيلكم والله يوم احرق ريش ونفس الشي. هو هاي بعد موسمهن. راح نطلع هسه الفرخات ونطيرهن. اقوى. هاي طلعنا الكام هذني. يلا كم واحد انتونا سعدين. يلا شو ذاك خراب عرض. تقول زاجل مو تار. ما شاء الله. هو هذا الفرق شباب، شوفوه يونس. شوفوا هسه ما شاء الله. انا ترى بعد في مو تمات. انا عندي بعد هنا هذني. شوفون هذني ثلاثة. هذني مو هسه نطلعهم بعدين. شوف خراب عرضه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شنو هاي وجه هاي مو سوى بعده فرق غير بعده فرق فيه قوة ما شاء الله. وين؟ إلا شوية شوية لما نفسهم. هاي يا شباب الله شاهد لو ثالث مرة يطيرن. اي ثالث مرة اظن والله. يعني الطيور انا ما مطيرها. ومن اطيرها يعني اوريكم. انا امشي عندي شني صحيح اكو عالم تدور مطيار تدور شو اسمه. بس انا عندي اهم شيء انه الطيور تحطه هنا. المحطات عندي اهم شيء. لان الله يساعدني يعني انا مو عالي مثلا نقول بعلو الشجره عندي بيت يحطن علي. لا لازم ينزل يعني مسافه شباب. بس انا عندي اهم شيء هنا المحطات. شوفوا ما شاء الله ذيك. هلا هلا هلا. جاي سابقا. ما شاء الله هذا. شوفوا شباب هذا الطير. شوف بس انا شنو الانتباه على الطير. شوف هسه هذا اول واحد. وهذا هذني شوفون. هذني طيوري. هذني من جو طيوري. يعني من الجلدات الفرق مالتي. اما هذا شوفوا هسه هذا البدرك. هذا ايوه هذا وهذا اخوه. جبتهن من ولد عرف. قال لي هو انا دائما الطوقه اللي اجيبها من واحد ما اخليها نفسيتها. بس قال لي مطيارهن خرافي. بس انا ما هسه انا جاي اشوف طيور تطير احلى من المطيار هذا. ما شاء الله. هذا مال فك دني. تدرون ولا على مطيار؟ والله العظيم مال فك. اريد واحد يفك مستورد يا ولي يفك المستورد. فالمهم شباب المعنى الكلام مالتي انه راح خليني احط ما حكيت انه اخر انا ودي احطه. معنى الكلام مالتي انه شوف اسوي انتبهوا عليه هذا. شوفوا هذا يخاف. بس انا اهم شيء يا شباب الغلط هم مني ترى. ليش؟ انا طلعت متاخرات.
يعني طلعت مطيارهن هنا والدشر مالتهن متاخرات يعني لانه ما كنت باني البريج وما كان عندي وقت اخرجهن فعفتهن كبرنا والله الناس مو زين هيك وجاي طيران حتى ذبن الريشه الاولى وهن قعدات يعني مع العلم ها انا يعني لا مدشرهن ولا هسه بديت به مثل ما قلت لكم انا وياكم. شوف هذا وين هذا نيجي وين خليه يتعلم انا اريد يتعلم حلو روح تعلم شوف. هذا شوف هذا جاي يطير وذاك اول واحد شوف ذاك الاول واحد صار جوا هسه هاي امه اللهم صل على محمد هاي امه وهذن اللي قلت لكم عليهم بزرق هذا سالفتكم اياه هاي امه وابوه جولدن بس شني الرسم مالتهن هذني طلعت على امهاتهن يعني اثنيناتهن على امهاتهن فالمعنى شنو المعنى انه ماخذات رس الام اكثر من ماخذات رس الاب وانا هذا الشيء ما يفيدني بالنسبه لي كجناي تور ما تفيدنا هاي الطبقه هيك فهذا هاي الطبقه راح تتغير. اوبا يا شباب ما يطول الفيديو بس على التصوير. رجعنا لكم شباب هسه اريد انا طبعا ما مطيرهن لانه مثل ما تشوفون والله مطر والجو جاي تشوفونه قدامكم فالفرخه لازم يعني يوميا تطلعها على مود تتذكر تشرها. شوف هسه هن مثل شلون خايفه انزل شباب وارجعكم رجعنا علم خليني انا ما اريد على عليهم بس يحفظن الشرهن هذا الله كريم. خلنا نعدل التصوير. واحد من 2014 الدير مالته شباب هذاك الاول واحد شوفوه ليل 14 وانا طبعا قورد انزلهن انا لا فحطانات ولا يريد يطيرها وانا اريد انزل به ساعة بس امد الفيديو ما يطول اخويا يا شباب. انا نزلت الطير شباب اللهم صل على محمد نطبق وياكم اخويا.
ما طلعت النقطة البارحة. خليني شوي. كابل التليفون لأن كابل شو اسمه خايفات منه. شوفوا يعني عارفة ما بيده ياكل هذا. ابقوا يا شباب، هذا فيديونا اليوم شباب، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. في امان الله.